الله، تعال قلب دقيقة، فد بوسه. خليك، حفظك الله. سؤال. جواب. شخصي، ما يخالف؟ ان شاء الله. ليش ما تسوي قص معده؟ شوية حركتك تصير افضل، رشاقه. وما اقدر، عملنا ثقيل. لا، انت هو انت فيتر جنابك؟ فيتر. لانه انت فيتر يحتاج لك جسم رشيق. أسوي قص معده بعد ما اقدر اشتغل، احنا شغلتنا ثقيله. اي ثقل، تعرف اللي يسوي عملية بعد ما يقدر يشتغل. فعلا. يعني زين، انت شغلنا بهذا وضعك خفيف. شلون تنام جوا السياره؟ شلون تتحرك؟ لا، ما انام جوا السياره، احنا شغلنا كورات. إي، يعني ما انام جوا السياره. الله يبارك بجهدك. الله يسلمك ويحفظك الله. وبغيرتك يا غيور. حفظك الله. سؤال ثاني. جواب. لو جنابك، احنا ناس فقراء، هاي المناطق الحمد لله. الشعبيه. الحمد لله. لو جنابك يجي راس الشهر ماكو سله غذائيه، حصة الوكيل يقول وقفوا السلة الغذائية والحصه التموينيه، هاي الفقراء شو يصير بها؟ والله لهم الله، لهم الله. فخر للحكومه، لهم الله. اذا يعني واقعا انا دائما اقول يعني ما عايش النعمه، نعمه البساطة والصحة والعافيه، يعني مع شديد الاسف. الحمد لله والشكر. يعني احنا اكو ناس وصلتنا لهذا الحال، فاسدين، الفاسدين وصلنا لهذا، لكن احنا يعني سالنا الاخوان القبل المحترم انه الحصة التموينيه، هاي السلة الغذائيه، اذا وقفت تجي راس شهر ناس تتدمر. لانه انا اذا تمشيني فد 20 25 يوم واحصل لي يوميا 5 10,000، امشي اموري تمشي الى ان ياذن الله تتغير الاحوال. بيها زيت، بيها يعني تمن جيد، بس اذا وقفت يعني هذا حال. اذا الاعتماد الرئيس هو على السلة الغذائيه، العوائل الفقيرة. طبعا. تمام؟ طبعا، عايشين عليه شلون؟ على هذا العمل التعبان، لا شغل ولا عمل. شغل وعمل ماكو. كل شيء ماكو. اذا هي السوق تعبان، وهاك انت شوف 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 بعينك. نعم. اذا من تجي زيت ومعجون. اي، سدن شوي. سدن. إي طبعاً. اي، بيها حمص، بيها عدس. يسدنا شوي. يسدنا. اي طبعا. يسدنا. تحياتي لك يا عزيز. اشكرك استاذ. شكرا لك. الله يوديك. وحقيقة احنا قبل سنوات كان لا تمن ولا طحين ولا حتى معجون، ايضا حتى المعجون اجل الله السامع كان يجي خايس.